فعفا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الشرفاء ومسود الخلفاء وعلى آله وصحبه أهل الكرم والوفاء. أما بعد، فقال أستاذنا الشيخ القرآن والحديث مولانا محمد هاشم الرباني والشيخ مولانا محمد حسن الديروي حفظهم الله ورعاهما عن شيخ القرآن والحديث المفتي تقي عثماني عن شيخ مولانا محمد حسين الأحمد المدني رحمه الله عن شيخ محمود الحسن الديوبندي عن الشيوخ الكبار في الهند مولانا وسيدنا سيد العلماء محمد قاسم النانتبي والشيخ فقيه النفس مولانا رشيد أحمد الجنبوهي والشيخ مولانا محمد يعقوب النانتبي عن الشيخ الشاه عبد الغني المجدد الدهلوي ثم المدني عن الشهير في الآفاق مولانا محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي، وأيضا عن الشيخ محمد عابد السندي الأنصاري المدني وهو عن جده أبي أمه إمام الأئمة العارف بالله الشاه عبد العزيز الدهلوي، وهو عن أئمة المرجع الأسانيد في الهند إمام المنقول والمعقول مولانا الشاه ولي الله ابن مولانا الشيخ عبد الرحيم رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم القردي المدني قال أخبرنا الشيخ إبراهيم قال قرأت الشيخ أحمد القراشي عن شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني عن إبراهيم أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجار عن السراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السراجي الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن نصر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف المطر بن صالح بن البشر الفربري رحمه الله تعالى عن مؤلف الكتاب الإمام الهمام حافظ حجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزي الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم، وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ما شاء الله.